شايفه الطبقات بتاعتها كلها متحمره من جوه اهي، والحشو بتاعها. طاقية السلطان ب100 جنيه. طب ما تيجوا نشوفها عملناها ازاي. تعالى اقول لكم هنحتاج ايه. انا جايبه ورقه جلاش، المفروض ان انتي تكون فريش، اللي هو مش خارجه من الفريزر يعني، مش مجمده. اللي انا هعمله دلوقتي انا هحطها كلها كده علشان اقصها بس كلها نفس المقاس بتاع الصينيه. كل زياده دي مش هتترمي، احنا هنحطها في النص، هنحشي بيها في النص. بس احنا هنا حطينا نص كمية الجلاش، نص طبقات الجلاش بتاعتنا. انا عاملة عندي هنا مكسرات مطحونة. اللي انا طحناه النهارده ده بندق، عندك فستق شغال، عندك عين جمل شغال، لوز شغال، اي حاجة، اي مكسرات عندك، حتى لو سوداني شغال. ورقة جلاش كده، ونحط زبدة. هنا اخر طبقة لينا، اخر طبقة دي اهم حاجة، يعني ان انتي تغطيها كلها زبدة كده عشان تاخد كلها درجة اللون في التحمير. يلا نقطعها مع بعض. انكسي كده، يعني تخلي الزاوية قصادك علشان تضمني ان تطلع كل الطبقات او كل السلايس بتاعتها كلها نفس المقاس. حاولي تتأكدي ان هي متقطعة كلها لحد تحت علشان وانتي بتطلعيها بعد ما تستوي تبقى معاكي سهلة. بس احنا كده خلصنا. شايفين تقطيع قمر ازاي؟ هندخلها الفرن على درجة حرارة 180 وبعدين نرجع نسقيها بالسيرب بتاعنا. ده شكلها بعد ما طلعت من الفرن. السيرب بتاعها احنا مجهزينه من قبل. السيرب بتاعها 1.5 كوباية سكر، كوباية مية واحدة، ومعلقة متوسطة عسل كلوكوز ورشة فانيليا. انا هعمله دلوقتي. سقيها كده. المفروض السيرب بتاعها بيبقى تقيل وبارد. سامعاني الصوت؟ المكسرات اللي انتي حطيتيها من تحت حطيها من فوق كده. حاجة سيمبل كده، مش محتاجين اكتر من كده. يلا بينا. زي ما انتوا شايفين اهي من جوه. عايزة تزودي دلع بقى، اي نوع قشطة متاح عندك. بكده احنا عملنا طاقية السلطان في البيت. متنسوش تعملوا لي فولو على الاوت بوكس فود، تكتبوا لي في التعليقات عاوزيني اعمل ايه الحلقة الجاية. كل سنة وانتم طيبين.